كنا قبل شفنا la composition du pneu وشفنا l'identification ديالو يعني la largeur le rapport ديال la hauteur et la largeur شفنا type de carcasse le diamètre ديال la jambe l'indice de vitesse maxi l'indice du poids maxi شفنا la date de fabrication كاع هادشي شفناه عرفنا لا فالور ديال لي بنو على انهم اكتسبوا هذيك لا فالور من لو في ديال انهم سي لا سول بيس دان فييكول qui est en rapport avec la chaussée مع طريق داكشي علاش هما عندهم أهمية. اليوم بغينا نشوفو ان تي بي يعني ديال لو كونترول ديال لوزور ديال لي بنو تآكل ديال لي بنو و لي دوماج لي كيوقعو في لي بنو. Alors, pour ce faire, la durée de vie d'un pneu, شنو هي؟ La durée de vie هي مدة الصلاحية ديال لو بنو. La durée de vie d'un pneu dépend de nombreux facteurs. مدة الصلاحية ديال لو بنو اوكي مرتبطة بعدة عوامل. ما هي؟ La charge sur le pneu يعني الوزن اللي كينزل على لو بنو يعني الوزن ديال السيارة و الأحمال ديالها لا فواتور بلس لا مارشانديز transportée. Deuxièmement, le style de conduite يعني طريقة السياقة ماشي بحال إلا كيسوقها واحد متهور ماشي بحال إلا كيسوقها واحد رزين ومثبت. Le type de revêtement routier يعني الحالة ديال الطريق نفس السيارة واحد كيسوقها في البيست بزاف واحد كيسوقها في الكودرون بزاف اذا هادوك البنوات ديال هذيك البيست بطبيعة الحال غادي يتكالو اوكي ils vont être endommagés avant les autres. Les défauts mécaniques du véhicule ممكن دوك les défauts mécaniques اللي كاينين في السيارة ممكن يكونوا سبب في التأثر ديال لي بنو. لو تيب دو كاواتشو الكاواتشو مناش مصنوع هاد لو بنو هذا اوكي كيأثر على لا كاليتي ديالو هو يعني غادي يأثر على لا دوغي دو في. لا بريسيون ديال لو بنو الضغط ديال لو بنو إلا كان الضغط ناقص أو لا زايد اوكي راه كيأثر لينا على لو بنو ديالنا في التآكل ديالو. لا جيومتري الهندسة ديال السيارة كنا شفنا هادوك لي زونغل شفنا لو باراليليزم شفنا لو كاروساج شفنا البيفو لا شاس اوكي هادوك لي بارامتر ديال لا جيومتري ديال لي تخان سوا افون او اريير كيأثروا ليا على لي بنو. زيد عليها لا لارجور دو بنو لو بنو العريض ماشي بحال لو بنو لي ناقص في العرض يعني التآكل ديال هذا ماشي بحال التآكل ديال الاخر. لو ديزيكيليبر دو غو يعني هذاك عدم التوازن اللي كيكون في لي غو كنا شفنا في واحد لو تي بي كيفاش كنديرو ليكيليبراج دو غو اوكي avec les masses d'équilibrage ou comment utiliser une équilibreuse de roue. الرويضة إلا ما كانش متوازنة بطبيعة الحال راه غيكون فيها تآكل غير منتظم. L'état de la suspension des roues et des amortisseurs يعني الحالة ديال لا suspension يعني les amortisseurs, ressorts, barres secousses, etc.
plus les amortisseurs إلا كانوا عيانين راه كيتأثر فيها. Alors, ici, c'est une question qui a un rapport direct avec ce premier paragraphe. Elle dit quels facteurs peuvent influencer la durée de vie d'un pneu. شنو هما العوامل التي تؤثر على مدة صلاحية le pneu. Les défauts mécaniques du véhicule, oui. La charge sur le pneu, oui. Le type de revêtement routier يعني الطريقة مناش مصوبة الطريق, oui. La géométrie, oui. Le type de caoutchouc, oui. Le déséquilibre de roue, oui. كاع هاد الأشياء تؤثر على مدة الصلاحية ديال le pneu. نمشيو deuxième paragraphe. L'usure des pneus. Normalement, les pneus s'usent uniformément. يعني التآكل ديال لي بنو كيكون منتظم. شنو هو التآكل ديالو؟ لو بنو نورمالمون غادي يتكال لأنه يستعمل بطبيعة الحال يعني خاصو يتكال من هاد لو كوطي حتى لهاد لو كوطي ياك. هذاك الشيء اللي تكال قد هذاك الشيء اللي تكال هنا قدو خاصو يتكال هنايا قدو هنايا نفس هذاك القدر باش تحك البنو خاصو يكون متناسب ومنتظم من طرف حتى للطرف وفي الدورة ديال لا بوند دو غولمون كاملة. هذه هي لا بوند دو غولمون كاملة دايرة هكا. هذه هي اللي كنقولها لا بوند دو غولمون هذه كاملة ودايرة خاصها تكون محطوطة فوق الأرض كاملة. هنا غادي نشوفو لي شوز كل حاجة وشنو كدير لينا. Par exemple, si l'amortisseur est usé, le pneu commence à rebondir. فاش كيكون l'amortisseur عيان اوكي ضعيف او لا فيه ديفو بشكل من الاشكال راه كيبدا التآكل عندي في لو بنو بواحد الطريقة غير متناسبة. اوكي. ثانيا si la pression de pneu est incorrecte, la forme de la bande de roulement change. دابا la pression ديال لو بنو الا ما كانش هي هادي لو بنو الا كان مقوفل بزاف اشنو كيكون واقع هنايا كيكون داير بحال هكا يعني هاد الوسط هذا كيكون طالع بزاف بما معناه انه هاد الوسط هو اللي غيقيس ليا في الارض والجناب لا يعني غيتكال في الوسط والجناب لا. ولا كان ناقص في البريسيون هاد الوسط كيكون داخل بحال محفر لداخل يعني الجناب كيقيسوا الارض والوسط لا يعني غيتكال من واحد الجنب واحد الجنب والوسط لا. Si les roues se bloquent, il est كيتبلوكاو الرويد pendant le freinage. Si le pneu se bloque يعني كيتبلوكا مثلا بحال الفران الساك وهذا نتايا غادي بواحد السرعة عالية درتي ان فران كيف ما كنقولوا بالدارجة ديالنا فران ساك اوكي البنو كيتبلوكا وكيبقى غادي كيزلق فوق الارض على واحد النقطة بوحدها. كتلقى واحد النقطة هي اللي فيها هاد سميتو ولا كدير العملية متكررة غادي يكون عندنا هادوك النقط يعني ديسكونتينيو. تلاحظ بلاصة هنايا تكالت عاوتاني بلاصة هنايا تكالت هي وهذا. Si la position de la roue ou de la fusée est incorrecte يعني الرويدة مشداش بلاصتها مزيان او الفوزي مشدش بلاصتو مزيان
le pneu ne se trouve pas dans la position correcte sur le revêtement routier. يعني le pneu ما يكونش محطوط فوق الأرض مزيان، يعني غيتكامل شي قنت وقنت لا. En cas de conduite fréquente à grande vitesse. يعني بطبيعة الحال فاش كنكونو غاديين بسرعات عالية ومام ريكلاش عندي طوموبيل في لا جيومتري، هذاك الشيء كيبان ليا في لو بنو، بما معناه كيف ما كنشوفو في لي غاز ديشابمون كنشوفو اللون ديالهم كيعطيني فكرة على ما يقع داخل المحرك. اوكي، يعني كناخد فكرة على واش لا كومبيستيون كومبليت ولا انكومبليت، واش الكاتاليزور ولا الفلتر ا بارتيكول قاموا بالدور ديالهم ولا لا. اوكي، نفس الشيء بالنسبه للبنو، البنو كيعطيك فكره على لي زامورتيسور، على لا جيومتري، على الريغلاج، على هذا. اوكي، هذا هو البنو ديالنا. فوالا، هنا البنو الى ردينا البال انه عند فيه يزير او ميليو، كيتكالي غير في الوسط بوحدو، هاد الجنب مزيان هاد الجنب مزيان. شنو اللي غيكون داير لي هادشي؟ وهي لا بريسيون عاليه بزاف، يعني هاد الوسط هذا مقوفل كتر من لو بنو، مقوفل كتر من القياس، كيتولي هاد الوسط هذا فيه بحال واحد القلنا هنا هو اللي كيقيس ليا الارض والجناب لا. اذا لا بريسيون دو بنو ترو زيلفي. داكشي الاخر لا. C'est bon? L'usure est importante au centre de la bande de roulement. لحقاش كيقيس ليا الوسط بزاف. Maintenant, إلا جينا نشوفو هاد لو بنو غنلاحظ هنايا موكول يوزي، غنمشيو كلشي مزيان، عاوتاني كنلقاه هنايا، غنمشي عاوتاني كنلقاه هنايا. اشنا هو هذا؟ هذا هو اللي كيديروا ليا لو فران سيك، يعني لو بلوكاج ديال لي غو. يعني هذا كيدير فران سيك بزاف المرات، كل مره كيكون لو بنو واقف على واحد البلاصه فقط. مثلا هنايا غنلاحظ انه موكو من هاد الجنب ومن هاد الجنب. شنو هو اللي كيدير ليا هاد الشيء؟ اللي كيدير ليا هاد الشيء هو لا بريسيون ناقصه. هاد فاش كتكون بريسيون ناقصه في لو بنو، هاد الداخل هاد الوسط كيكون داخل، والجناب هما اللي كيقيسوا ليا الارض. اذا لا بريسيون ناقصه، ترو باس. لا بريسيون ترو باس. الوغ ماتنون لا رديتي البال، موكول هنايا وموكولش هنايا، يعني بحال كنقولوا الكاروساج زايد او لا لو باراليليزم مبقاش، يعني لا جيومتري، الهندسه ديال السياره ديال لو تران لي سيو. فوالا، شتي؟ فوالا، باينه مزيان. يعني غير هنايا فين كيكون هذاك التآكل. سيزيامون هنا عند، شوف كاين هنا وهنا، زيد عاوتاني الله عاوتاني ها هو هنا وهنا، زيد عاوتاني الله عاوتاني ها هو هنا وهنايا. اللي كيدير هاد التآكل بهاد الطريقة هما لي زامورتيسور. لي زامورتيسور
اوكي، نمشيو للفقرة الثالثة والأخيرة. فوالا، يعني من غير لابوند دو غولمون يقدر الشيء اللي شفنا في الفقرة السابقة هما لي زور ديال لابوند دو غولمون. دابا غنشوفو بلايص اخرين. عندنا لو فلون، هو هاد الجنب هذا اللي كيكون رقب. اوكي، لا كاركاس هي الاسلاك اللي كتكون داخل اللي كيحميها ليا هاد لو فلون. وكاين لو طالون، هو هذيك الجليده الراس ديال البنو هنايا اللي كيشد ليا في الجانطه من الداخل، كنسميه لو طالون. الى رجعتوا للفيديو السابق هو اللي فيه هاد المسائل هادو، لانه لي كور ils sont liés مرتبطين، c'est comme une chaîne. دابا لو بروبليم انه هنايا درنا اون لوب مكبره، شفنا هاد لو فلون تكال. لو فلون هو هذا الجنب. اوكي، هاد لو فلون شنو اللي غيكون واقع عليه؟ يعني غيكون لو بنو تحك على شي حاجه على برا. اوكي، يعني دي شوك كونتر لي دي بوردور. دابا هاد لو فلون تشرق، ماشي غير تحك حتى تشرق، وكيبانوا لي الاسلاك ديال لا كاركاس. الاسلاك ديال لا كاركاس، يعني لو فلون تقاس ولا كاركاس تقاس حتى هي. الكركاس ها هما الاسلاك، كاين شي اسلاك طاروا منها وواحد السلك ها هو خارج ليا هنا. هنا عاطينا يعني اوكي، كاين كيف ما قلنا اون ايرور دو مونتاج ديال لو بنو، ياك؟ عندها يعني لو بنو ما كانش راكب مزيان، يعني غيبقى كيتهرس لي كاركاس ديالو، بلوس كوندويت برولونجي واحد المسافة بعيدة، بحال كنقولوا واحد وقعت ليه كوغافيزون تقب ليه لو بنو، ياك؟ وبقى غادي بيه واحد المسافة طويلة بزاف، راه هاديك لا كاركاس كدكدك. فوالا، هنايا كنلاحظوا انه هذاك لو طالون، اوكي، كنلاحظوا انه لو طالون عندنا هنايا طار، هاو لو طالون طار. اذا هاو لو طالون اندوماجي، سي بون. هنا كاين سون لي كوز بوزيتيف علاش هاد لو طالون غادي يطير، لانه هو اللي كيشد ليا في الجانطه من الداخل. اوكي، واش هو بلوكي؟ لا. واش هو راكبه في واحد الزاويه ماشي هي هذيك؟ واش خطأ في المونتاج ديال لو بنو؟ هما قال لك اختار غير اون سول ريبونس هي اللي عندك فيها. غالبا هذه هي اللي غتكون صحيحه، يعني في المونتاج ديال لو بنو مع لا جونط وقع عندنا الخطأ. هنا اوكي، لي زوريفيس كيف ما قلنا عندنا هنايا لي زوريفيس، هاد لي ترو اللي كيدوزو منهم لي بولون دو فيكساسيون او لي غوجون، ils sont ياك endommagés. فوالا، هادو هما لي زوريفيس.
الأسباب اللي غادي دير ليا لي زوغيفيس هاد الشي شنو هما؟ الأسباب يعني شي حاجة متعلقة بلي بولون، إذا هادشي ديال ايرور دو فابريكاسيون كوندويت كذا ولا غو لا، ولكن لي بولون إلا ما كانوش مسيرين أو كوبل كوريكت أو لا، لي بولون اللي استعملناهم ماشي ديالها. هادو هما لي شوز اللي غادي يكونوا غالبا كيديروا ليا هاد المسائل هادو. سي بون. Ok, le cours est terminé.